السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي شهيوات دار الغربة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كما ديما ما نساوش الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله اليوم غادي نقدم لكم شاورما منزلية احسن من المطاعم، بالعجينة ديال الكريب المالحة وما فيهاش البيض، بدون بيض. كتجي لذيذة بزاف وكنتمنى تعجبكم. وغنحتاجوا المقادير التالية: صدر دجاج مقطع طريفات صغار وطوال بحال هكا، بحال هذا الشكل طويل ورقيق. وغنحتاجوا واحد البصله مطحونه مزيان، ونحتاجوا شويه الثومه وشويه ديال العطريه ديال الكباب وشويه ديال الفلفل الاحمر، شويه الملحه وشويه الابزار. وغنحتاجوا لواحد دانون مسوس ناتور. هادو هما المكونات. دابا غادي نشوف هاد اللحم، غندير فيه البصله اللي طحناها مزيان، نرمي فيها هاد العطريه. تقدروا تزيدوا فيها شويه الحامض حيت هاد الدجاج ديجا درت فيه شويه، رقدتو شويه الحامض والملح ملي وغسلته. وانتم تقدروا تزيدوا فيه واحد المعلقه ديال الحامض ونزيدوا فيه هاد الدانون الطبيعي. وغادي نحركو كلشي. دابا انا ساليت من التحراك ديالو، دابا غنخليه يرقد شويه، ندير له فيلم اليمونتير ونديرو في الثلاجه. تقدروا نتوما ديروه في الليل، تبيتوه ليله كامله، كيكون كيشرب مزيان هذيك العطريه ديالو، كيجي بنين. وانا غنخليه واحد ساعتين ما بين ما طيبت الكريب ديالي. صافي دابا غنديروه في الثلاجه. وبالنسبه للعجينه ديال الكريب غادي نحتاجو ان شاء الله 2 كيسان ديال الحليب، 2 كيسان ديال الطحين الدقيق الابيض، واحد معلقه صغيره ديال الملحه، واحد معلقه صغيره ديال سنيده، 2 معالق كبار ديال الزبده. ونفس المقدار اللي درت للحليب كندير. غادي نحتاجو دابا واحد البول، غنعبر انا بهذا الكاس، وبنفس الكاس غادي نعبر به الحليب. كنرمي السكر ونرمي الملحه، انا كنرمي كلشي في خطره واحده، وكندير الزبده. كنجيب الميكسور وكنطحن. حيت ميكسيتو مزيان غنخليه 5 دقائق يرتاح غير شويه، وغادي نطيبوه ديريكتومون. غادي نطيبوه. دابا كنسخنوا المقله حتى تسخن مزيان. ملي كتسخن مزيان كنقصوا عليها على نار متوسطه، وكنجيبوا ديك العجينه ديال الكريب ديالنا كندوروها هكا. دابا ملي درناها نخليوها حتى تنشف مزيان، عاد نقلبوها. دابا ملي نشفات شويه وخاص يكونوا حتى الجناب ينشفوا شويه ويطلعوا، عاد نقلبوها. انا عندي هاد المقله ما كتلصقش، واللي كتلصق له المقله خاصو يدهنها شويه بالزيت قبل ما يدير فيها هاد العجينه. صافي هي دابا نشفات كاع. كنشوف في الجناب واش كتهز. صافي تهزات ليا، ها هي طابت. كنقلبها صافي، كنخليها طيب دغيا. كطيب من تحت كنقلبها كنشوف واش طاب. صافي هكا راه طايبه. كنحيدوها وكنديروها في واحد الشرويطه باش ما كتنشفش. انا ساليت الكريب ديالي وكنديرهم في الشرويطه هكا، وكنغطيهم باش ما كينشفوش، كيبقاو هكا. ها هو الكريب ديالنا كتجي رقيقه. ودابا غادي ندوزو باش نطيبوا هذيك الشاورما ديالنا. دابا كنجيبوا المقله كنخليوها تسخن شويه، وكنجيبوا هذاك صدر الدجاج اللي درنا كيس الشاورما كنرميوه هنا في المقله. صافي دابا طاب ليا هاد لي زيسكالوب، كنطفي عليه. وفي نفس المقله اللي درت فيها الشاورما غندير لها شويه زيت، وغنرمي فيها ملي كتصفى ليا شويه زيت كنرمي فيها الفلفله هكا مقطعه هكا طوال. هذه اختياريه الفلفله، اللي بغى يديرها واللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. كندير شويه الملحه فيها
شويه الملحه وشويه البزار. صافي كتشحر ليا شويه الفلفله هكا كنطفي عليها وندوزو دابا باش نصايبو هذاك لي كريب. دابا ملي كنسالي الطياب ديال لي كريب ديالي والشاورما ديالي كنشد لي كريب كنديرها على جوج هكا، كنجيب المايونيز كنجي هنا بحال كنقسمها هذه على ثلاثه، كنجي للثلث هنا الوسطاني كندير شويه ديال المايونيز، كندير اللحم ديالنا وندير شويه من الفوق شويه الفلفله هذه اختياريه اللي بغى يديرها، وكنجيب الفرomاج هكا كاري ديال البرجر هذا الشيدار هو اللي كنديرو من الفوق وكنلويها. كنجيب هذا الشيء نولويه على الجهه الاخرى ونجيب الاخر ونلويه هكا وكنبرك عليها باش هكا. هذا هو ديالنا. انا نكمل الخدمه ديالي حتى نسالي هذا الشيء. دابا انا ساليت بالتمر ديال لي كريب ديالي، انا عطاوني 8 ديال لي كريب معمرين. غادي نسخن واحد المقله وندهنها شويه بالزيت وغنعاود نطيب هادو. كنجيب واحد المقله وكندهنها بالزيت كنخليها تسخن شويه وكندير فيها هاد لي كريب المعمرين كنخليهم يتحمروا شويه من التحت وكنقلبهم. دابا ملي طابوا على جهه قلبتهم من غيطيبوا غادي نطفي عليهم. وهذا هو الطبق النهائي ديالنا، زينته بشويه ديال الفريت وشويه ديال المايو وشويه ديال الكيتشوب، وكنتمنى يعجبكم وصدقوني انه كيجي بنين. وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي باش يجيكم كل جديد ان شاء الله.